إريتريا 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 سلام تخطاتلتي مندلاي ميديا كما يوعلنا لو مخا قداسي يوزبلكو مدبات حيزمت يلغو كاباكم زدلي زي فيديو خجمرو كلهم لايك نجبرنا نجمرو سبسكرايب لي جبرنا خا سبسكرايب مقبر زي ميديا خنا أبيو ناي كلها أنا تساطفوي حتت مالتي مهنياتو زي ميديا ناي إرتراويان ميديا سلزغونا حدا قداي كالألي أبزي زي هنو باستالي قال زبها الودي يوتيوبر كاب أسمر عزم حلالف بزعبو قال نشتيك بليلومي كالقون حدا ود 30 عمت نحدا ود 6 عمت ريب جيرو إلهم إرثراوي لهم كل اللي يبلو له سلازي بزعبو كنرئينا نشتي كمون أموداتا نايزا حفتنا دقات قودي أما زلو نشتيك نزاربينا بعطا حيزنا مستنا هينوك باستا غيرنا مالتي جيكن بزاناي استاي نجمبر موزاناي هاني بلصهم يوتيوب شانل بتعم تصبق تخيل الله بتعم بنهاري تخيل الله مو سبسكرايب مقبار أين حمق زا فيديو مستودتك أفتح قدامي كومنت خبر فولكم إيه منيو فارا تبل كابز مت سومن كت ورد كجمريا ريدي سلازلو طرح نحنا سبسكرايب غيرنا نأبيهم بدحريو تزولو سرحت يسرحو هزبي يمهر مغنياتو أبزو نفلالينا زفارا زقلان بلينا خيتردقنا أبزي أكون بزح تمرتخ نمهارينا مني فارا مني أزمارينو تبل درفون تدريفا المحجب بجمال رمضان ناي أون بزح مجلس إتاتيو زوهاب أفتا درفي أبزخاء بفيلم ملك أجيرهم كرينا هم سو سبسكرايب أين حماق دك إيري نيشتين اسمعمو بقى حدا جيزي ولا خسرح خلق يجنا كاي مخنياتو أبكلت نجار تقارك إركاس لا تصرحه هانب قلنا يسلز نبرقن إن شاء الله حدا جيزي كابت اللاين وتق خيتبل لا تتنقى كاس لا تصرحه بفليتي بزا فيلم فارح نزارب تقولنا بتعم تبط درست يا تفارات بالقال نمن يتوكل يا نيرا مناتو بزح غزي فارات بحال صرفي سب كلا وطو ترو يميخا من يفار انت يفاركا ግን بتخكل مغلص دبكا سباي تركم يا نيرا ابزا فيلم ግን رخيبيا مالتي ولا انا بتخكل فارس انتي مالتيو نمن يتوكل بتخكل تا قند ترجمه ابا صنيحتني بخمس مغنيات دما حزبي ريوا كعجب كم زغونه بزح تقراربو ነገር كم زلو امنغونا يردان مالتي انا كم سعر نزا سراح زيا ጋግ ተፈጠረ ነገራት አለና እሱ ለግቢው አራዳ አገጋ ዘለናውን ከነዲና فارا يزبلت يا نوح نخينا حزا سبسكرايب بمقبار نتابع أي ما وش تعدي زلو كل جزء نخوم نبل داون كجبروهم زخودو علو أبزي محبراو ميديا أبزي تعمون كفيلهم نت أوش تعدي زلو داون كجبروه جن نحنا خابز تخالنا أبغون نكون كون راح يزلنا مغنياتو نصوم يوم ناي هزبي عم فدت حزو سنت بباويو مسرع ذات حزبك نتحبرة سب نبيمان نغيت أدف نيمان راح نخيت زقبر حدا خبهم زوم سنت بباوينهم سلازي سبسكرايب مقبار أي نحمق اوكي قصيله نابتا بسفح كولر يبلو لو نايز ودي زغرمي زي فيسبوك اكاونت ناتيو ابز فيسبوك اكاونتو بروكي دسالن لالو فيسبوكو بانديرا نا إرترا ناي تግራይ نا ኢትዮጵያ ባንዲራ بدحريو على فيسبوكو نافا بريس دزرغو هيو حقي يفلط يزبل أفتو تصحفو
ተመልከቱ እዚ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ኣብ ልዕሊ ሓደ ሰብኣይን ገበን ዝፈጸመ ናይ ፌስቡክ ፕሮፋይሉ ናይ ኢትዮጵያ ባንዴራ ገይሩ ብስም ኤርትራዊ ዕቑባ ዝሓተተ እዩ ዋላ ካቶም 60% ብስም ኤርትራዊ ኣብ ሃገራት ኤውሮጳ ዕቑባ ዝሓተቱ ኢትዮጵያውያን ከም ዝኾኑ ናይ ዕዳጋ ሚስጥር እንተኾነ ሃገራት ኤውሮጳ ናይ ገዛ ርእሰን ፖለቲካዊ ኣጀንዳ ክብላ ፈሊጠን ከም ዘይፈለጣ ኮይነን ነቲ ስምዒት ብዕሽሽታ ክሓልፍኦ ዝፀንሐ ጉዳይ እዩ ክፍሊ ኢሚግሬሽን ሃገራት ኤውሮጳ ኩሎም መረጋገፅን ስምን ኣድራሻን እዮም ዝሓቱና ዘለዉ ሎሚ ንኩሉ ኢትዮጵያዊ ዘቑይቐን ከም ዘውፅኦ ንፈልጥ ኢና ሃየ ኢደ ኢድካ ንበል ብወረጦ ነቒስና ወረቐት መንበሪኦም ተመንጢሎም ካብተን ብስም ኤርትራዊ ዝነብሩለን ሃገራት ተተመሲሕቆም ክባረሩ ኣለዎም እዚ ጉዳይ እዚ ዋላ ጠበቃ ጌርካ መደብነታ ክግበረሉ ኣለዎ በቃ ኤምባሲ ኤርትራ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ብዕንቆት ክከታተሎ ኣለዎ ህዝቢ ኤርትራ ብዘይወዓሎ ናብ ዓለም ሙሉእ ሽሙ ክድወን የብሉን እንተ ንኣና ኤርትራውያን እሞ ዘገርም ዜና ኣይኮነን ኢሉ ናቕፋ ፕረስ ኣውፂዎ ኣሎ ዝተፈላለዩ ግን ነናቶም ርእቶ ይህቡ ኣለዉ ንኣብነት እዚ ሓውና ነሽነሽዲ ገለ ዝበሃል ወዲ ከየረጋገፁ ኩልሓደ ከየረጋገፁ ማለት እዩ ኢሎሞ እንዳበልካ ነቲ ኤርትራ ምድዋን በቃ እንዳሰሓቐ ብፍሽኽታ እዩ ዝገልፆ ከስማዓኩም እየ ንእሽተይ ተሓጒሱ በቃ ሓደ ኤርትራዊ ምባሎም ካልኣይ ሕማቕ ነገር ስለ ዝኾነ ፅብቕቲ ነገር ዝተገብረት እዚ ነሽነሽ ድበሃል ከምፃ ይክእል ኢና ኤርትራውያን ሕማቕ ስለ ዝኾነት ግን እንዳጎየ መፅዩ ተዛሪብላ ማለት እዩ ብጣዕሚ እዩ ድሕዝን እቲ ወዲ ሕጂ እውን ኤርትራዊ ኣይኮነን ሕጂ ገሊኦም እንታይ እዮም ክብሉ ኤርትራውያን ከምኡ ኣይገብሩን ድዮም እዚ ዓይነቱ ክዛረቡ እዮም ግን ገብሩ ድዮም ኣይገብሩን ዘይኮነ ትዘረባ እዚ ሓውና ደሳለኝ እዩ ዝበሃል ኤርትራዊ ኣይኮነን ኣብ ብዙሕ ገሊፆሞ ኣለዉ ዋላ ኣብ ትዊተር ገሊፅዎ ኣሎ ዴቪድ ዝበሃል ኣብ ትዊተር ሓንቶ ይርአ ነይረ ብዛዕባኡ ፅሒፉ ኣሎ ማለት እዩ ድሓር ወዲ 30 ዓመት ኢሉ ክጅምር ከለኹ ወዲ 30 ዘይኮነ ወዲ 33 ዓመት እዩ ንወዲ 60 ዓመት እዩ ሬፕ ገይርዎ ዘሎ ሽሙ ከዓ ብሩኬ ደሳለኝ እዩ ዝበሃል ብሩኬ ደሳለኝ 33 ዕድሚኡ ሕጂ ባዕልና ዋላ ባዕልና ነማዛዝን በዓል እዚ ነሽነሽ ድበሃሉ ፀላእቲ ናይ ህዝቢ ኤርትራ እዮም ንህዝቢ ኤርትራ ሓልዮም ኣይፈልጡን እዮም ከምዚ ኩሉ ግዜ ንሪኦም ፀላእቲ ናይ ህዝቢ ኤርትራ እዮም ኣብዚ እንታይ ኢሉ ዝዛረባሉ እንዳሰሓቐ በቃ ተሓጒሱ ሬፕ ኤርትራዊ ከምዚ ገይሩ ንሓደ ወዲ 60 ዓመት ሬፕ ገይርዎ ኢልካስ በቃ ከምዚ ዓይነት ተሓጓስ የለን ዋላ ዘራርብኡ ገለመለ ንስማዕ እዩ ኣብዚ ኣዋሪድና ዝብለኩም ዘለኹ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዓለም ሙሉእ ዝዛረበሉ ዘሎ ዓዲ እንግሊዝ ሸር ዝብሎ ዘለዉ ሕጂ ንስገር እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኤርትራ ሚግራንት ብለኩም ዘሎ ኣብቲ ላዓሊ ትሪእዎ ኣለኹም ወዲ 33 ዓመት በቃ ብዓመፅ እዩ ተረኺቡ ብዓመፅ እዩ ተታሒዙ ዘሎ እቲ ዓመፅ ከዓ ንጓል እኳ ከይከውን ወይ ንኣረጊት እኳ ከይከውን ንኣረጊት እውን ፅቡቕ ኣይኮንኩን ዝብል ዘለኹ ግን እንታይ መዓት እዩ ድሓንታ ዜና ምስምዑ ክብራት ተዓዘብቲ ክገልፅ ስለዘይክእል እንታይ ገይሩ እታ ዜና ሞ ስምዕዋ ክቡራት ተዓዘብቲ ኢሉ ንጓል እኳ ከይከውን እቲ ሬፕ ዝገበሮሲ እቲ ዓመፅ ንጓል ኣንስተይቲ እኳ ከይከውን ኢሉስ መሊሱ ከኣስ እቲ ዘረባ ከም ዝሰማዕኹሞ እዩ ንጓል ኣንስተይቲ እኳ ከይከውን ኣነ ዝገርመኒ ዘሎ ስለምንታይ ግን ከምዚ ዘተባብዑ ዘለዉ በዓል እዚ ሒዙ ዘሎ እቲ ዓመፅ ከዓ ንጓል እኳ ከይከውን ወይ ንኣረጊት እኳ ከይከውን ንኣረጊት እውን ፅቡቕ ኣይኮንኩን ዝብል ዘለኹ አዮ ንጓል እኳ ከይከውን ንኣረጊት ፅቡቕ ኣይኮን ዝብል ዘለኹ ኢሉ መይሱኻ ንጓል እኳ ከይከውን ኢሉ ከተባብዑ ፀኒሑስ ነታ ዘረባ ክዕርሽዑ ፅቡቕ ኣይኮንኩን ዝብል ዘለኹ ከምዚኦም ዓይነት ሰባት ኤርትራውያን ድሕር ኣለውና ከም በዓል ዝነሽነሽ ድበሃሉ ክልተ ሞት እዩ ማለት እዩ ኤርትራውን ድሕር ኮይኑ ኤርትራውያን ኢሎም ወረቐት ስለ ዝወሰዱ እንታይ ኢና ክንብሎም ሞነና ከመይ ጌርና ክንፈልጦም ውሽጦም ኣይንፈልጦም ኢና ነሽነሾም ኮኑ እዚ ከዓ ነየለካ ብሩክ ደሳለኝ ዝበሃል ማለት
ኣብ ትዊተር ዴቪድ ዝበሃል ከዓ ብዛዕባኡ ጽሒፉ ኣሎ እንግሊዛዊ ማለት እዩ ዴቪድ ኣትሮተን ዝበሃል ብቅትማል ዕለት 17 ኣጎስት ዝፅሓፎ ኣሎ ሶ ኢትዮጵያዊ ምዃኑ ገሊፅዎ ኣሎ ማለት እዩ ወዲ 33 ዓመት እዩ ንወዲ 60 ዓመት እዩ ዓመፅ ገይሩሉ ዘሎ ስለዚ እዚ ኤርትራውያን ከምኡ ኣይገብሩን ኣይኮናን ዝብል ዘለና ዘይኮነ ኤርትራዊ ኣይኮነን ኢሉ ክንዲ ዘምፆ ነሽነሽ በልዓ ውዳቕካ ኤርትራዊ እዩ ኢሉ ኣምፂዎ ማለት እዩ እታ ዜና ንስማዕ ኢሉስ ሓደ ወዲ ስቕ ኢሉ ሓደ ፈያር ኣሎ እሱ ተዛረቦ እዩ ንዑ እዩ ደስማዓና ትዝገርም ማለት እዩ ኣብዚ ሎ ሓደ ካበይ እዮም ዘምፅዎ እቲ ዜና ክፈልጥ ኣይክእልኒ ኣብዚ ኣሎ ሓደ ዝፈያር ዝመስል ወዲ ኣብዚ ፌስቡክ ይኮለል ክብል ዝውዕል ንሱ ዘምፆ እዩ ሕጂ ዝትንትኖ ዘሎ ወይ ነሽነሽ ብተሓጓስ በቃ ፕራውድ ኮይኑ ተሓጒሱ በቃ ኤርትራዊ ምስ ሰምዐ ነዚ ሕማቕ ነገርሲ ተሓጒሱ ክምርምር ነይሩ ኣብ ዜና ቅድሚ ምምፁ ኤርትራዊ ድዩ ኣይኮነን ክምርመር ነይሩ ቅድሚ ሕጂ እውን ኤርትራዊ ዘይኮነ ኣብ ስዊዝ በጊዕ ተጋሲሱ ኢሎም ሆ ብሉ ነይሮም ብድሕሪ ኢትዮጵያዊ ኮይኑ ፀኒሑ ብሽም ኤርትራ ዝወሰደ ክንደይ ካብ ሚእቲ እዮም ኤርትራውያን ኢሎም ኢትዮጵያውያን ወረቐት ወሰዱስ ክንደይ ካብ ሚእቲ ኣለዉ ዝደገ ልዕሊ 60 ካብ ሚእቲ እዮም ያ እዚ ተሓቂ ኤኒዌይ ኣብቲ ናይ ቀትሪ መደብና ፅቡቅ ጌርና ክንገልፆ ኢና ህዝቢ እውን ርእይቱ ክበና ምእንቲ ፅቡቅ ቀፂለ ናብዚ ወዲ እዚ ወዲ ሄኖክ ፓስታ ዲ ገለ ይሳጉ ጉያ ኮይኑ በቃ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ጉያ ናይ ሓንቲ ሓፍትና ዝሓፍትና መስኪነይቲ ሕማቕ ረኺባ ኣብ መጀመርታ እውን ሰንቢድና እቲ ዜና ክነቃልዖ ከለና ኣብ ኮለና ሸፈፍ ኢልና ሓሊፍናዮ ማለት እዩ ሕጂ ግን ደጊምና ምስ መርመርናዮ እዚ ወዲ ብጣዕሚ ጌጋ ገይሩሎ ሓደ ፖሊስ ኣይመርመሮን እዚ ጉዳይ ጌና ኣብ መርመራ ከሎ ጉያ ካሜራካ ሒዝካ ስኢልካ ንደገ ምዝርጋሕ እንታይ ኣምፆ ምክንያቱ ክንደይ ሰብ ንዓይ ብውሽጢ ፅሒፈና ለይ ኣዴታት እንዳበኸያ ማለት እዩ ኣብዚ ሪከርድ ክስማዓኩም ክእል እየ እንዳበኸያ ኣዴታት ቴሌፎና ስለደልና ኣብኡ እንከሎ በቃ እቲ ሰብ ሰንቢዱ ቴሌፎና ሳኡ ነይሩ እዩ ሰብ ሰንቢዱ በቃ ስለደልና ዝበላኒ ኣዴታት ኣለዉ ኣብዚ ይሕዋት ገለመለ ንምንታይ ዕላማ እዩ ከምዚ ገይሩ ኣውፅዎ ዝወዲ ክፈልጥ ኣይክእልኒ ድሓር ኣብቲ ዝቦ ሓበሬታ ዝተማዛበዐ ፖሊስ ኣብ ምርመራ ከሎ ፖሊስ ወዲኦም ዕላዊ ምስ ገበርዎ ኣብ ህዝብን ፖሊስን መፂኻን ቃለ መጠይቕ እንተትገብረላ ህዝቢ ከዓ ደንጊፁ ሓገዝ ተደልያ ማሓገዛ ነይሩ ጌና መን ገበነኛ ዘይተተሓዘ መፂኻ ንስኻ ቃለ መጠይቕ ጌርካላ መን ገበነኛ መን ይኸናዓኻ ተዋጢጦም ተንቆልዑ ናብቲ ሓደ ዲጋ ኢልካዮ ዲጋ ኣይኮነን ከምዚ ማይ ዕቋር እዩ ኣብቲ ማይ ዕቋር መን ተጓቲቶም ተሰሓሒቦም ኣትዮም ኢልካ ደቂ የረይ ኣብዚ ንስማዓሞ ብጣዕሚ እዚ ገይርዎ ዘሎ ዝወዲ ድሕሪ ሕጂ ክድገም የብሉን ድሕራይ ኣብ ውሽጢ ዓዲ ከዓ ቆላሕታ ክገብሩሎም ከምዚ ዓይነት እንድሕር ዘይክእል ኮይኑ ኣፍልጦ እንድሕር ዘይብሉ የላ ካብዚ ዩቲብ ክንደይ ግዜ ሕጂ ጥራሕ ኣይኮነን ጌጋ ገይሩ ዋላ ነቲ ሰንዓፈ ዝብልዎ 3 ግዜ ቀዳማይ ዝወፀ ብስነ ስርዓት ገይሩ ብፕሮቶኮል ከየምፆ ከምዚ ናይ ላግፂ ገይሩ ምፆ ነይሩ ሓደ ዩቲበር ነቂፎዎ ነይሩ ማለት እዩ መምህር ኣሮን ዝበሃል ስነ ጥበባዊ ስለዚ እንድሕር ኣፍልጦ ዘይብልኩም እቲ ፔን ናይ ህዝቢ ደይ ትፈልጥዎ ትኾንኩም ኣቋርፅዎ ኣብዚ ንስማዕ እዮ እሞ سلام زخبركم عزبتنا خمي قنينا حنده قنيهم لو ما عندكم زختري ورد صنعكم بنوجو تبجسنا كاب كتم اسمرة تبجسنا على تيرافولو سمبر حليفنا دعرق قبل سبتين حنا نبدأ عرق قبل سبتين حدا عبي أسمباري في الصامي سلته استخستينا متينا مالتي حنت ولا ريت حدا دقيقة 4 دقائق سيناتهم أبجي قاتهم أنا حد حدهم كصحة وقولوا بهوت كتر في قالوا نن حد حدهم كصحة وقولوا أبدي قات حيلهم ملحسون تقتليا من نجيركا كصحابو يخيم ديخا وي تدويلو زنغركا مني حجون وصيخا بفيديو تنغرنا مالت يكون
تزي كوين زودون كحتة تالو زين بعلو كحتة تالو زي هينوك دبال كحتة تالو مخنياتو من حدا ديغا يكونن ما عقاري من كان جيركا تسحيبهم كم زاتو من يدويلو نعا كدا حيوم نعا نزا مويتو ما زلو فيديو قد يحكا زرق حيو زبلكا عبزر ايو تمازابع مخانو دحراي دزرب كأخالي دحراي دزرب أبقاش دزاربو خسمعكم كالي ام دزاربو كال عينتي زغا تسحيبهم حواتسيت ننحلهم تسحيبهم اتيم 4 أيام كموتا يقلني تعباي قال 14 عمت يا نفسها تفلت يا وال 14 عمت مالت مو ابي ارترا نفسها تفلت يا كل نجر كلتا قلاي كالو كله نعو سجيرهم انت خبرنا فتعق ارماي كيدهم دحر مايك ستي دليم وي كحنبوسو تدليم دحر ساعات حموشه ناي مشتي نير وان اتوتو افتي عذاب زبوز حبوتا زيت فلطو تزاربو دحر بملحسكم اب زيت وزو دوصو عزقت تاعتو ማለት كاب كتما اسمرا تبغيسنا نبعل تيرافولو سمبر حليفنا دعرق قبل سبصيحنا نبدا دعرق قبل مبصيح حدا عبي اسنباري فصامي سلته استخستينا متينا مالتي حنت ولاديت اب 1 دقيقه 4 دقيقه سيناتهم ابجيغا اتم انا حد حدهم كصحابو قولوا بهيوت كترفي قالون مالتي زخوركم تحدث ازي اسنباري كاسكا حكا حد هونه فصامي تخسيت رلو بزح جوان اب اسمرا دارغا ايرترا مولو تسميعين بدغر لهم دما تفلطو همون كاب دحر حجون دقنا كل غزي زالو ما عنتنا اورالكم مدب عزي عباي كل مهار لا دلنا كل غزي دقنا بيوعدوا ابي مسين ابي خد مسمن خدو بتخكل مفلاتي 4 يوم ولداتا نغو مسكودو دحر كملسو اي كالون مالتي كمين يرت فصامي دما كلهم بعلاتها ولادي كومون بمولو تعادي ارشيشتي كلهم ودينا يصبينا لو مالتي بو اوعي حزينا مزينا زلنا مونياتو حزبناون كابزي نايلو معانتي فصامي قال نغير كمهارلو مونيتا بتحزادكنا هنا حلوا دكنا هون استفرالي رديت كلنا لو بدح حجي مالتي بعتو كن كاتلو مالنا دكنا مالتي نحجينا تفصامي خمي اسك حك حد هنا حزان هنا فصامي كمين يرو كله بريكو ترابينا نابخمو كنبلنا سكالنا مالتي زغوركم تعزتنا سمعنا مكتا يقرمي أبال عنجرا جيروا قويا أو أي حزن عينهم زينة أغلعو سب على مولو أنكت كيتو زلو مو أمر مرا زلو نمنتاي علاما يو أمر مرا زلو قداي توقايو أمسي وزلو نابزيدي جنزب نمقراي ديس ولا خال علاما لكاي مولو علم تناويزو تاي علاما خنيرو مني غدويلو نعقدح نعبزي خمس ترخيب الله زبلكاس مني غ تقواتي تنت صاحبني اتينا فتي عقار ما يزبلكا ديغاتو لو زنوركا من يغم يلكا زيتات بوبقت ملص لك ناي بوليس غداي خاتي خزلها مرمرا توديو غبننيا تتحيزو كل ነገር ተፈጽሙ ነይሩ ተዝኸውን አምጺኻ ነዛ ሕማቅ ረኺባ ዘላ ሓፍትና ኩሉ ሰብ ካ ደንጊጹ ማሐገዝ ኣብዚ እዋን እዚ ግን መን ይሕግዛት ሓስብ ዘላ ገበነኛ ከይተፈልጠስ መን ክሕግዛት ሓስብ ኣላ ትማለ ሰንቢድና ኢና ኩሉ ሰብ ሰንቢዱ መጀመርታ ዝነበረ እጅ ደጋጊመት ቪድዮ ምሰማዕኹ ግን ማዓት ሕቶታት መጺለይና አይ ማለት እዩ ምክንያቱስ እንታይ ጉያ እንታይ ኣድሊ حجي راح يكون نزودك نديك زي تقاقي زيادة مسكينتي دي مسؤول مسيل الله مالتي anyway تا قربيتا خنتاي تبل نسمعيا جبت بجبتينا نزارب دك إيري بدحريو ناي هزب خاء ريتو نسمع مالتي زحزنيو قن نمنتاي علاما يخمز جيروه من إلوخة ساعة حطويناتي من سي تسحيبهم تقواتيتهم أتيم زولو منيو وصيخ نغرنا له يا anyway تا غوربيتا انتي تبل نسمع يا ابزي ارا مجمرها ماما شي مولا شمكي بي ارا مسكاله ارا ماما ارا غوربيتا دي نيرس اوكي اسكي غمير تخوناتات غورابتي غن كل جين غورابتي دحبر غورابتي دفلت كل ما اسكي
كمين يرتقون كسخ أنا حجي يورس كم دقشة كانت كنبر قدم توت خلا أريم رأيم زون قلعت هتبان ديرة حجي الله ترى يعني إليه بحر نسنسية وربيت الله أريم تبني دك يرسالم تفيهم تبني وا كوبح فيلم كيلم سي سبع حجي أي موتن تبني وا أي موتن هو نعاون طوي ويا من تاي حجي تنقرنا إليه بحر تتطبنا إذن محازتان ندبول لنا كلنا أبدأته مالتي ساشعو محازتا دويلة خاير سالم كأني نقولن تبلد نخصن سجع عليتي وان دبلو خندلينا مسينا زخل بركاتات زخل مع عبساتات بزي بمولو دلينا سيناين كلاي نتبع حازو دك يا ريابزي إذا دكا تقولي إما زلو إذا حفتنا مالتي إذا قربيتها تكتب تسنيها كل جزء رأيه ميلاتني أتخيد نيرا كم زجشت كمان سي أي فلوت كون عبي حطوي مالتي إذا حجي نيو بوليس مرمر أين نقول فو جن إذا حونا تقوي يوم صمصو نحنا ون تنقلعو دكنا يحواتنا يم حطوتات مسئلنا مالتي بزح حطوتات يزمت بز زغيزلو زينا بوليسينا نقول فو نا بوليسينا نقول فو جن كم زجيرو ممتوعو انتاي علامة سلز دلي أبا أنا تيحطو انتاي يدليو كوم جيرو ممتوعسي انتاي يدلي زلو أبو عشيون زبول ولو ناتو ممكن سمعنا مالتي شعو أفتنايك أثر مدبي بسفحيو هزبي ونرئيتو خبلا سلز دل زلو هزب أساتي فقا رئيتو ناي سبات نسمع بدحريو نتي جبار غفو ندحر بسبب كوينو مالتي جبار غفو تحبيو أي حباني مواخا أبي إرترا مرفق غمانا يحلفون يوم بوليسنا إرترا بتعامي يوم جيغانو بوليسنا إرترا ولا حدا كاوم زملت إلا ندحر بيد سب كوينو مالتي دحر كالو قد داير لوخا بوليس مرميرو ألاو خقوبرو أب هزبين بوليسن نمنتاي إزغن قويا أيتردن إنوي أبعش زبولوها عن سمعنا كم كل جزء قربيت كاي حاوها سكون كم قراب تخوينكم كم دك عد تخوينكم كل جام خوينو أبغوني يرسكوهون بس قاعد عم نحنا نمحصن مالك ولا مناسيات أبي أذا أدر بعث قول عميتهم أزلوا قول سبينا يجزاء خميس بلت يجزاء خن رندا بلا يسبز مزل نزا قول عزي أحلي لا زي كون نهي وتوس كم زي كألوديو أبا أنت حرودي وصابنا ودي قول رب ما بعدي أسمرها ملو باب زلوا زا ما قد تتتي أماكن أنت زي رخو بأقرب كل جزء أنا استمسك أطوم يمزم أزلوا مالتي إذا خبر زي كأكتفلت كتكألا لك أنا ده خمزي ركب أنا ده خمزي خون نعيد خمزي قات من بمبال نجر متعباي حزن متعباي أنا صبوا كيني سمعنا جون إحنا نبلا زنكورا سدرا بيزياتهم كهناتهم اليوم أم حداريهم غازيتنيات اليوم كلهم ببزر لو مسيم انتاي خبريهم صراحة سأنو سيكونون نزا قول عزي أخ نازوزو يوم مالتي إذا خبرت زي خا بلكعكم زبقش زبلو كبرخا بخمي قبرسي دي نغوس كمان كم أجركا أي كبر قبرسي نغوس كم زيجركا أي كبرن كندز حزبي أما كله بأويات نسا كمان عبد الله تيتر أنك تبكي خلا عبد الله تيتر كله ولادو زموتنبر نعم سنيت هذا خيز الله إذن فلاي بسلا أبربعة عدم زلوا هذاك أنستيوسي متى حزو تساينون انتهي قبر الله حمد نام نفسن كنا سنسا كلهم ببزلوا أو مالتي نيل حق نحنا ونتن قبرون كم كانت متن كن قصص انت لنا نمن كم نقصص ان هاي كم نزارب طفينا مالتي زغنا جن بخميس أنسلة أجاب بفتحات بخانات تسنيم بمحدار بستفلا على عينت بخبري كم لا على الكبري يلا موت قبرنا عندي بزم كل عزيم كاي تجمرن حدا قاكو بزم كل عزيم ما يتجمرن أربعة قلعة كب حدا ما حسن بحدا مع التصل زغنا جن حزب سنبيدو جزاز قيدوهم ماكينة قيدوهم كن ليس بكو يخافون لعلي سدرافيت ملؤ كو يتصنت سدار ورا زي بلهم كو يطفئهم إذا أتون كنا بحنت نشتهي كلاي تحدا مساعات وسط حدا خيدن قص عنده تحدا خفريه أحد منده تحدا خاي وندو تاي كم زر خبطهم بعلاتهم فلتهم أب سبب بوتاس زم كل عزي أتومس كم يلهم أتيوم حرّي ولا خاطو يلهم تقدس أتوم تقدم أي مساعاتهم مسرعي استدحروا كم جريس
كم يزبل شامبو كاب جزا زي وفر شامبو أبو خص نحكي له شامبو أو تنيحو كم يروم حدا مساعدو تخال زياد ما عاد حطو تعطي زمت أبزدك إيري البي زي بقول حطو تعطي زمت زي نبوليس نا إيرترا ندا قدفنايو أنا قن حجيتا عندي مزاربيتي نمنتاي علامة يو زي هني باس دبل ودي توقاي يو كاميراتات همسي سيئلو ناب هزب زرقي حوو جينا أمر مرازولو قداي تأت علامة تأيدلي والحنت أوها إزاربني نخمز علامة إنا سيئلنا أيبلني بقى تزاربي أينيتي أتليفون كيلوا كندي سمنا عيد صحيفنا لي بز لبن ولا طفي وانت ناديتا تابز دق زلوا إرتراوي روروي تليفون أصل دلنا خنت أنا عندها بلا منت كتنقع لك عن السخاد حرج انت أي توتس انك تفلت عليك سؤالك قويا يكون انت رخبيلك نايت هزبون كتنبب كتقل عليك ريسبكت خلوك الله بوزح تعذابي يزلك إذا تقبلوا لك خمنا قفيتا أمنا يصبح مدبنا بن دك إيري أبتا ناي مشت نقبرا مدب أبقى أسفعنا كنزاربو لينا مالتي معناتو زيزاسك حكح فتصامي تفتيمو زلو بخمي أو خلو ترداكم الله ونخلو بقى ولا بيكشي شامبو أو انت خقبر متيون أفتتصبي بوتا انت خقوب من وسيدوهم ما عاد حطوطات يزل علينا زقن بوليس مرميروم إيوم كم تقوى نيروم شعو زحونا زحفتنا خمس قاطي مويل انت الزمت نيرو قبنا نعم استتحزة انت الزمت بدحريون اتسب أتصبيقوا مرهرة حجز ندحر دليها محجزنا هي مغنياتو إرتراوي نون ما وش تعدي ترى أنت سمعين زي فلت سمعنا ينفلتنا وش تعدي هذا إرتراوي وش تسي ولا نحنا غبت وليدنا زعبنا له كم زبا أشخ بلوت أنا بحدا قال أنت زي كوينو كم زي صدرا ملئتي بخمس خد سنة أنا سمعي يفلتني حدا سب قال يتحل تزي كوينو صدرا ملئتي سمعي يفلتني ولا نبعلي أسكحكي حنا يو أسم بيدنا يزولو سغاقن حونا هينوك هني باس إذا نقفيتها بزنس رعات تقبلها ووصيخاون مبرهي هبنا نمنتاي علامة إيغا تقوايغا كاميرا قديحها جينا تنقلعو عينهم زينة توغا كاميرا قديحها نابهزبي أو تيخايو زيا تقوايغا تنقرنا هنص بيكاينا مهنياتو كسمعو يهم زي فيديو باتن إلكم بقبر ملسخاء تبونا خنص بينا نحفتنا خاء ملوء صناعات يهابكي 4 ولدكي بحنت معالتي بحنت دغ سينكيو مالغي اندحر بسب تغيروها غبار خفو تحابيو ايحباني منادا اب عدنا مالت اب إرترا بوليس نا إرترا كم ناي بوليس نا إرترا يلن انفستيجيت غبر خلو مالت سلازي اب مرمرا يزولو فلوطيو لومون سمع نيرب تيك توك نمنتاي تقبيرن تنقلعو بزي مرمرا يلكم كندي معلتي غيرو تحزن دفلت سبيلن كندي معلت مزغبره تحزن يو مصي زقدح زلو ايفلطنا لنا سلازي كي مرمرو تشك يغبرون بوليس نا إرترا ايقبرانيا زي حدغا سلازغنا قدنيم بوليس نا إرترا تشغيرو من زلو سلازي عقل غيرنا ابز دغ زلنا خا ننهنا ريتو عينهاب كستدخون كستخوم عينبل نتي بوليس نا إرترا يچنوقو نسوم كأنا أيام شهر 100% جبار غفو ندحرالو بدحريت جلز جبرة كم زد تحز 100 تعمامني ترى حونا نسقى هنو كيخا شمكا هني باس بجاها بك خبزي فيديو تعرب دحرج سنبيدنا يا سنبيد كان نقول سب مول عالم سنبيدو دوستن فيورد راح نرى يا خنيرا بك فيو كسب كريلكا بك مع السلامة شو مالتي فني خيال لغا تشاو هيقد شكاني شو كومو واي تكبر وصيخاون مبرها هبنا سلمتاي كومو خمس جبركا من يدويلو تسحيبهم يوم ابقى لا يتحيلهم زبلكا
መፂኻ መብሪ ሃበና ክንፈልጥ እንደለና ምክንያቱ ባዕልኻ ኢኻ ፓብሊክ ጌርካ እዚ ናይ ፖሊስ ስራሕ እዩ ነይሩ ክትሕተት እውን ግባእካ እዩ ንስኻ መን ደው ኢልልካ መን እዩ ተሰሓይበን እየን ኣትየን ዝበለካ መን እዩ ክልተ ቀላይ ገዲፎም ናብታ ዕቋር ማይ ክኸዳ ዘገደደን መን እዩ ብኸመይ ከይደናኡ ናይ 4 ደቂቕ ካብ ትገዝአን እዚ ኩሉ ሕቶታት ክምለስ እዩ ዘለዎ ኤኒወይ ደቂ ኤረይ ነዚ ሓፍትና ኣኸኣሎ ይሃባ ገባሪ ክፉእ ከዓ ተሓቢኡ ኣይሕባን እዩ እንድሕር ብሰብ ኮይኑ ማለት እዩ ምክንያቱ ካብዚ ኣቦይ ቀሺ ዝዛረብዋ ዘለው ከምኡ እዩ ዘእንፍት ሻምፖ ኣብኡ ተረኺቡ ይብሉ ስለ ዘለው ማለት እዩ ሶ ኤኒወይ ብጣዕሚ ክሳይ ዝገብረካ ይኣኽለና በዛ ናይ ኣቦይ ቀሺ ንእሽተይ ከስማዓኩም እየ ብኣ ክንዓፁ ኢና ኣብቲ ናይ ቀትሪ መደበይ ሽዑ ይራኽበና ምስ ህዝቢ ኮይና ይህን ሚን ክንበሃል ኢና ንሕጂ በዛ ናይ ኣቦይ ቀሺ ክፋነወኩም እየ ይቐኒየለይ ብሩክ መዓልቲ ቆልዑ ዜማ የተጀመሩ 4 ቆልዓ ካብ ሓደ ማህፀን ብሓደ መዓልቲ ስለ ዝኾነ ግን ህዝቢ ሰንቢዱ ገዛ ዝቐይድዎም መኪና ኸይዶም ክንደይ ሰብ እኮ ካብኦም ላዕሊ ስድራ ቤት ምሉእ እኮ ይፀንት ሰዳድ ወረ ዘይብሎም እኮ ይጠፉ እዮም እዚኣቶም ግን ኣብ ሓንቲ ንእሽተይ ቀላይ ተሓደ ምስ ኣተወስ ተሓደ ከይድንግፅ እንዶ ተሓደ ከፈሪሁ ኣይሃድም እንዶ ተሓደ ከኣይእውን እንዶ እንታይ ከም ዝረኸበቶም ባዕላቶም ፈልጦ ኣብ ፀባብ ቦታስ ዘም ቆልዑ እዚኣቶምስ ከመይ ኢሎም ኣትዮማ ሕራይ ዋላ ከኣትዉ ኢሎም ተኸዱስ እቶም ተቐዳማይ ምስ ኣቶም ምስ ረኣዩስ ትዳሕራዋይ ከመይ ገይሩ ይስዕብ ከመይ ዝበለ ሻምቦ ካብ ገዛ ዘይወፈረ ሻምቦ ኣብኡ ክፀንሕ ክኢሉ ልክዕ ከም ዝብሎ ዘሎ ካባና ንላዕሊ ዘምሕዳር ሓይሙላ ኣሎ ነዛ ነገር እዚኣ እዚኣሲ ከመይ ኢላ ትኸውን ነገር ኣብ ዓድና ኸ ከምዚ ገይሩ ዝርከብ ኣብ ዘበን መን ብምባል ኣብዚ ዘለኽዎ ኣነ እዋን ከምዚ ጌርካ ይርከብከ ስለምንታይ እዩ ብምባል ናይ ብሓቂ ንሱ ኸይ ደቀሰ እዩ ዝሓድር ዘሎ ልዕልና እዩ ኩሉ ነቲ ነገር እዚ ሰብ ልዕሊ እዚ ኣይከብርን እዩ ኤሪትሪያ